السلام عليكم، اليوم جبتلكم فيديو جديدة من GTA. اليوم راني شوفو كش طوموبيل نشروها. باش نبدلو له لبستو، هاي نديرو له هذي. اليوم راح نشري الطوموبيل. هذه عدلناها، هذه أنا حاب نكمل طوموبيل الكلاسيكية باش من بعد نبدا في سما واش بقى لنا في الطوموبيلات الكلاسيكية، هذه وهذه. هذه قلت لكم غنخليها في آخر حلقة، سما بقات لنا طوموبيل وحدة. اليوم راح نشريها الطوموبيل، دوكا نروح نجيبها. يا تليفون، اليوم راح نجيبها. بسم الله الرحمن الرحيم. وتريك تشوف فيديو درك راح تدير j'aime. هيا نحوس على طوموبيل. ما هو الكراج هنا؟ أنا منين راني رايح؟ جوج دوكا ندخلو للكراج. هاي ليك طوموبيل، يا كاين زوج على بالك. معليش حنا اللي شريناها هي اللي نعدلوها. ندوها لهنا، هذا يتبان فيها تعديلات ملاح على بالك، بس مو طوموبيلات اللي نعدل فيهم تقريبا الأغلبية jamais عدلتهم. عدلت من قبل غير الماكلارين واقيل، والآخرين واللامبرغيني، والآخرين واقيل كاع ما عدلتهمش من قبل. هادو كامل راني أول مرة نعدلهم معاكم. يا شوفوا العفايس اللي كاينين في الروض. هذه تبان طوموبيل صح فيها تعديلات ملاح. والله غير دورت والله. هيا ندخلو نعدلوها دركا. شنو هذا؟ ايه شتو هاد العفسة؟ ايه تخلي الموتور وحده. لا هذه من جيني هطون. نحوس على orange. هاوليك نزيدو له اللبسة، نديرو هاد خضراء، هذا اخر شي جاية مليح. واش نديرو هنا؟ خلوهم كيما راه، مش حاوس نبدلها لا خاطر فيهم هذيك العفسة. شغل واقيلا ما كاش وحدة أخرى فيها. هاي نروحو نجربوها دركا. هذه ولا غير تعديل تاعها هاي. أول طوموبيل تكون خلفية تاعها مبدل، داخلية تاعها مبدل. شوف تحس الموتور وحده في الهواء. تضرب هادي راك صدب هذه. وهذا هو فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. تعال اضرب فيه. يوه مزيان جربنا هذه قبل ما نكمل الفيديو. صافي نعاودو واحد السيد مسكين. شوف زعما هو يحوس يضربني زعما. والله غير نزيد نجربها قبل ما نكمل الفيديو. وهذا هو فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو ديروا j'aime، و déjà ديروا j'aime غير بسبب هاد اللقطة. و ديروا j'aime وبارطاجيو الفيديو. وهذا ما كان عندي فيديو اليوم، والسلام عليكم.